حنا تنتكلموا بان نحتفظ لانفسنا بشي حويجات في اطار تقدم الاشغال في المدينه ديال خنيفره، وفي اطار هذا الدعم لا مشروط ديال السلطات الاقليميه وديال المنتخبين اننا حنا غاديين مزيان. وكاين شي حويجات نحتفظوا بها لنفسنا، وحنا قلناها راه ماشي جديده. قلنا حنا راه مع الرئيس، حنا مع الرئيس في الامور اللي هي ايجابيه، وحنا مع الرئيس في الامور اللي تتنمي المدينه، وحنا مع الرئيس كل ما كانت الديمقراطيه والتشاركيه والحكمه راه حنا معاه. فاش ما يكونش هذا الشيء راه تنهزوا يدينا. هكا قلت انا. شوف دابا باش نكونوا واقعيين، اي مؤسسه السميه ديالو عابه ديك سميتو، حنا نتكلموا على رئيس مجلس البلدي. رئيس مجلس البلدي ورئيس مجلس البلدي هناك قانون راه 1314 القانون التنظيمي اللي يقاضي بين الرئيس والنواب ديالو والمستشارين، راه واضح في هذه الامور هذه. وهناك قانون داخلي، هادشي تقول لنا واش نعرفوا واش ما تنعرفوش. راه كاين قانون داخلي تيعطي الصلاحيه للرئيس والنواب ديالو ان يجتمعوا مره في كل 15 يوم، لا شي يجتمعوا في يوم باش يتبعوا جميع القضايا البعيده والقريبه واللي في طور الانجاز، باش يتبعوها ويكون عندهم معطيات ويكون عندهم وثائق وسميتو. فهمتي هادشي حنا ان شاء الله غادي نداركوه. فهمتي لان كما تنقول دابا دائما راه عندنا الامور اللي تنواخدوها، ولكن مادام المدينه غاديه لقدام راه الحكيم هو اللي تيشوف هادشي، تيشوف المدينه غاديه لقدام. راه الا قلتي هادشي ماشي هو داك راه غتولي انت اما حمق ولا هبيل. ولكن هادشي راه غادي تعطى التقييم ديالو، يتحط التقييم ديالو في كل شيء، في المبالغ المرصوده ليه، في الجوده ديالو، نتحاسبوا واش فعلا كان التتبع ديالنا هو هذاك. لان راه فاش يقول لك راه درنا واحد الشانطي وراه تهدم ولا راه تحيد الكودرون، راه هادشي كلشي فيه غادي يكون فيه مسؤوليه. فهمتي راه كاينه مسؤوليه تما. فهمتي والحمد لله راه امور تتشوفوها بان راه البلاد ديالنا ما بقاش راه بدينا تدخلوا في ربط المسؤوليه بمحاسبه. لا تخشوا على هذه القضيه هذه، كونوا مطمئنين بان الامور كل حاجه راه جايه، ماشي كل حاجه جايه، ونطلبوا الله السلامه. لا شي التعمير بالنسبه للاورتيل انا ما هذا التعمير هذا شنو هو؟ هذا التعمير هذا واحد المرفق ديال الجماعه تحملنا فيه المسؤوليه، تحملنا فيه المسؤوليه لمده قلنا 4 سنوات، لان حنا درنا انتخبنا كانت انتخابات في شتنبير، حنا راه في اكتوبر، راه 4 سنوات هذه بالتمام والكمال. فهمتي والحمد لله انا تنقول لك بان كاين نجاح في قطاع التعمير، وبشهاده الجميع بشهاده الموظفين وبشهاده المترددين على قطاع التعمير من مهندسين وتقنيين، من سلطات اقليميه مشكوره ومحليه ومجتمع مدني. راه ماشي تنزكيو نفوسنا، هذا الواقع. راه الحمد لله كان دعم. فهمتي انا ارديل، انا من الناس اللي ما تنبغيش الحقره، وتنبغي كما تنبغي نوفي بالعهود، تنبغي حتى الاخر يوفى بالعهود. انا قلت لك الكلام ديالي، انا السيد الرئيس عطيته وانا مقتنع وانا فرحان، عطيته 6 سنوات. انا وكيل لائحه مع الاخوان ديالي عطينا 6 سنوات كرئيس. لا يمكن ان يتبادر الذهن انك تعطيك انت 3 سنين ونبدلوا 3 سنين، ونفرضوا كون جينا وحنا درنا 3 سنين على الرئيس ولقينا الاغلبيه اخرى وضعتنا، واش ما غاش يبقى فيه الحال؟ واش ما غاش يبقى في الاخوان ديالنا الحركه الشعبيه الحال؟ وهذا ما نقدروش نديرو حنا. قلت لك انا تنديرها 6 سنوات 6 سنوات. المشرع قاد الامور وحنا قادين الامور، حنا تنديرو 6 سنوات. هو هذاك الشيء اللي عنده ما عرفتوش انا، لانه هو غني على ان يدير هذه العمليات. الحمد لله الامور كاين اوراش، كاين عمل. انت شتي التجديد الحضري مؤخرا ديال 23 هكتار، راه عمل جبار. وجاي الخنيفره الدور الاليه للسقوط، والدعم ديال السيد عامل، وانه سرع باش يدار في الدوره باش نديروا قرار، والوكيل مدير الوكاله حضر جا دار عرض وتيدعم. اش بغيتو؟ راه ها السلطات الاقليميه تدعم،
ها السيد مدير الوكالة يدعم، ها الرئيس يستجيب، ها النواب تيقول الله يسخر ياك، ها المعارضة كل ما هو إيجابي تدعمه، المجتمع المدني تيحضر وتينقل الحقائق وسميتو. راه كنا عندنا ملاحظات، يجي للصعب يلقاو كاين ملاحظات، جاو النواب يلقاو ملاحظات، السلطات الإقليمية تلقى حتى هي دايره عندها ملاحظات، ولكن راه ما عندهاش العصمة. كاينش العصمة إلا للأنبياء. كنا راه غنوقعوا في الخطأ، ولكن اللي تنقولوا بأن بشهادة الجميع راه قطاع التعمير ناجح. كنت فيه أنا الله يكمل، ما كنتش فيه أنا راه غادي نمشي، أنا دابا بدون حقيبة في النواب ولا أرضاها لنفسي، أنا أبقى في النائب بدون حقيبة، راني مسؤول، أنا نائب الرئيس، أنا المواطن دارني باش نقوم بالواجب ديالي، باش نبقى بدون حقيبة لا. فهمتي؟ وراه الجماعة ماشي صغيرة في التدبير ديالها. أنا لا أرغب في التعمير، نقول لك من هنا، ولكن راه دابا تنقول أنا خصني التعمير لأن باش نقول لي راك خطأتي. فهمتي؟ راك خطأتي بأنك حيتي تعمير الأردن. أنا أحيلك هاد قد كنت يبقاو ما مسنينش، أحيلك على الموظفين وأخذ الموظفين في أماكن باش يعطوك الحقيقة، لأن الموظفين راه عرفتي الموظفين. ويقول لك شنو، راه كاين الناس اللي قال لك أنا غنشهد يوم القيامة، قال لك غنشهد يوم القيامة بأن السي وردين كان يحضر في اللجان ويدافع على المواطنين بقوة. قال لك يقولها، بغيت نعيط لك ليه وعيطوك تسمع من عنده، لأن حنا كنا التزمنا في إطار تخليق هذاك السيرفيس وخدمة المواطنين بالدرجة الأولى والوقوف على الطلبات ديالهم. هذا هو باش دخلنا. وأنا بغيت نعطيك التليفونات وعيط للناس، نقول لهم أنا ودي واحد السيد بغى كلمة حق. رسالة ختامية واللي كنت من المفروض تكون هي في البداية، هي الرجوع ديال صاحب الجلاله اللي الحمد لله تشافى من هذاك المرض اللي كنا بقى فينا الحال. هذه اولا، نطلبوا الله عز وجل يشافيه ويعافيه ويدوموا لهذه البلاد هذه. ثانيا، نتكلموا على هذا الشيء ديال الحكومه في نسختها الثانيه 2019 اللي فعلا كنا عندنا 39 وزير ولات عندنا 23 وزير ورئيس حكومه. هذه وحده انا اعتبرها رغم ما يتكلمون، رغم ان قلصنا العدد، حنا غاديين في البون سونس، غادي في جميع الامور ديالنا الوزاريه، غاديين بان تولي عندنا الحكامه، وبغينا العمليه ديال القرب، بغينا الوزير ما يبقاش في المكتب ديالو. حنا بغينا كل وزير تكون عنده هليكوبتر، خصنا حنا تكون عندنا كل وزير عنده هليكوبتر، باش هذاك الوزير اليوم في خنيفره يوم دراسي ووقف على المشاكل ديال المواطنين ويسمعوا المواطنين، ما يبقاش وزير في الرباط، خصو يجي يسمع المواطنين، يسمع المستشفى ديال مدينه خنيفره وديال الزلال وديال خنيبكا وديال الحاجب وديال تيزنيت، يجي يسمع هذا الوزير هذا، يسمع وياخذ، لان هادشي داروا سيدنا، داروا باش يهبط للميدان. وكاين عندنا وزراء قادرين على هذا الشيء ديال الجهه. كاين ضعف، ما نكونش ضعف كاين ضعف، والدليل كاين ضعف ديال بعض ما نقولش المنتخبين، يكون ضعف او لا شي حاجه كاينه ما عرفت ما نسميش انا ضعف، يعني شي حاجه ما عرفتش السميه ديالها، هي ان الاخوان في الجهه، انا راه من المعارضه، حنا في المعارضه كعاده والتنميه، ولكن كان متحق نقولوها، فهمتي، كان متحق هي ان جميع الدراسات، جميع المشاريع اللي عندها دراسه ترصد لها الاعتماد، جميع الدراسات اللي كانت ترصد لها اعتمادات. المشكل دابا ما بقاش المغرب النهج اللي غادي فيه ما كاينش شي حاجه بدون دراسات. بغيتي تشري كراسه ولا بغيتي تبني حيط ولا بغيتي تبني مقبره ولا بغيتي تبني طريق ولا منشاه فنيه اللي هي القنطره، تعرفوها الناس بالقنطره، خاصها تكون عندها دراسه. اعطيني الدراسه باش نفكر لك في الاعتمادات، نعطيك اعتمادات علاش النواه الجامعيه. حنا كان عندنا مشكل ديال الارض، ولكن الحمد لله السلطات الاقليميه الحاليه راه اللي في راسي هو انه وفرت الارض. السلطات الاقليميه بالحنكه ديالها بالتدخل ديالها بس راه مفروضه بالارض. وحنا عندنا واحد، واش عمرك شفتيها؟ انا زرت ديك النواه الجامعيه، راه فيها كاين الحيوط، كاين السواري، راه كاين الحيوط، الناس يزوروا. عندنا مشكل ديال لاسينيسمون ديال داك الاورسيت، راه الناس يفكروا واش يكون الاورسيت على شكل واحد المتموره ولا راه تيفكروا الناس.
لا كاين عمل. نجيو نتكلموا على ما حصل في مدينه خنيفره. راه الاخ الكريم، انا راه من الناس الاوائل اللي تكلموا على اتفاقيه الشراكه. انا اتفاقيه الشراكه مازال ما توقعاتش، ولكن بالطبيعه ديالي كنت متفائل، والتفاؤل ديالي لم يخيب. تسنات الاتفاقيه. قبل ما تسنات الاتفاقيه تكلمت على الاتفاقيه، وتكلمت على الخطوط العريضه ديالها اللي فيها اعاده الهيكله ديال الطرقات والشوارع الكبيره. فاش نهضروا على اعاده البنيه التحتيه، راه ما تنتكلموش على البنيه التحتيه عاديه، راه تنتكلموا على الكهرباء، تنتكلموا على لي بوردور، تنتكلموا على الكارلا، تنتكلموا على لي زونروبي، تنتكلموا على اعمده بالثمن، تنتكلموا على لي زونروبي بالثمن. يعني في اكبر الشوارع عندنا في خنيفره، وحنا ما فيها اتفاقيه مع العمران اللي غتدخل لي زوروبي الزناقي، غتدخل الحي الحسن، وتدخل لحطه، وتدخل تمامات، وتدخل لي زوروبي اللي راه اكثر من 800 مليار. وغادي نديرو مسرح بحال المسارح الكبيره، المسرح ديال وجده عمرك شتيه؟ راه مسرح، راه يشرف. نهار يكون عندك انت مسرح وانت راك شتي بان كاين هذاك المركز الاستقبال ديال محمد رويشه، وهذاك الشيء ديال تعلموا الدراري شويه الفنون، راه هذاك الشيء جاي. وعندنا مسرح غادي يكون عندنا كذلك ملاعب القرب اللي دابا تنفذات، مازال عندنا طموح نزيدوا 4 اخرين سميتو فهمتي. عندنا الجامعه خنيفره دابا دايره بنايه دارتها جامعه خنيفره، بنايه من احدث البنايات، بالمرافق ديال الرئاسه، ديال الموظفين، ديال النواب، ديال الدورات. كاين الحمد لله شي اتفاقيه شراكه ديال 50 مليار ديال السنتيم. هذا يحسب لساكنه خنيفره، ويشكر فيها جميع المتدخلين من السلطات الاقليميه وحكوميه ومجلس ونواب ومستشارين ومعارضه والمجتمع المدني اللي تيسوق لهذا السميتو. لهذا الاخوان في عبير.com، انا كما قلت لك يجب قال لك من لم يشكر الناس لا يشكر الله. هذا عامه الدار بطبيعه الحال كاين ناقص. انا قلت لك بان راه في وسط المنزل ديالك راه عندك انتقادات، بابا ما درتيناش هذه، بابا راه جبتينا غير من هذه، كاين انتقادات. واش هذيك الانتقادات تناخذوها حنا وتنعاودوا نعالجوها ولا لا؟ هذا ان شاء الله في المستقبل القريب غادي يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم.